ససత్తు ወዘ ሀక్కల్ బాతిన్ చలే గచే మిత్థ ఇన్నల్ బాతిల నిశ్చయ మిత్థ కమా సాహూ కాతిరదీ మిత్థ వి బిగిన్ అవర్ ప్రోగ్రామ్ విత్ ది రీసిటేషన్ ఆఫ్ హోలీ ఖురాన్ జిక్రా నాయక్ విల్ రీసైట్ బిఫోర్ యు సూరా ఆలా జిక్రా నాయక్ أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسمي ذكرى نائك، والآن أقدم أمامكم تلاوة القرآن الكريم من سورة الأعلى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. "سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى" بل تؤثرون الحياه الدنيا والاخره خير وابقى ان هذا لفي الصحف الاولى صحف ابراهيم وموسى صدق الله العلي العظيم جزاك الله ذكرنايك. now I call upon رشدة نايك. she will do the قراءة of سورة دخا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والدحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللاخره خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما سائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم